ورا مصنع الكراسي. زمان كان بيقول لك اي حد عايز يفتح مشروع في مصر وما يخسرش يفتح مطعم. كل الاكل بياكل في مصر. طبعا مع الانفجار الاعلامي اللي حصل القنوات دي ما كدبتش خبر، كل جري فتح قنوات طبيخ، واللعيبه دلوقتي عارفينهم مشهورين، بقوا الشيفات دلوقتي اشهر من لعيبه الكوره. ودلوقتي اول حاجه معانا اول فيديو الشيف سانتا كلوز شربيني. نعمل الشوكليت اهو، ادي نفس المكونات بس بزود عليها شويه كاكاو. بشيل 50 جرام وبزود مكانه الكاكاو. كده السمنه بتاعتي ربع كيلو برضو نفس المقادير هي اهي. من النهارده مفيش بابا نويل، من النهارده في بابا شربيني، من النهارده مفيش سانتا كلوز، في سانتا شربيني. يظهر الموضوع ده خلى الشيف شربيني يتغر شويه وبقى يعمل المساعد بتاعه بتناكه لدرجه انه استفز جمهوره. ازي حضرتك؟ في نعمه والحمد لله. والله انا كنت عايزه غرف. اعرف طريقه الاكلير يا ريت. من عين الاكلير يا فندم. حاضر. الاكلير اكلير ابو صلاح، مساء الخير. الو، بقول لحضرتك يا شيف، اتفضل يا عمي. بالنسبه للمساعد اللي معاك ده عايزك تعامله معامله كويسه. حضرتك طلباتك ايه يا فندم؟ خلينا في الاكل بس. تأمرني يا ابو صلاح. شكرا لاتصالك. الاعلانات خلت الناس تدور بره الصندوق خالص، لدرجه ان شريف مدكور جاب الراجل من الجيم على الطبيخ عدل بترابيزه. خلي بالك ان احنا عندنا الشعب المصري ما بيمشيش، فرجليه بتبقى مش قويه. يعني بره انت تلاقي العكس، بره الناس تلاقي اجسامها رجليهم قويه جدا وجسمهم ممكن يبقى عادي. وكمان كتر الجري والمشي اللي بيمشوه تلاقي الرجلين بتبقى قويه. وكمان اللي حلو قوي كمان اللي بيقوي عضلات الرجلين السبيننج والسايكلينج كمان بالعجل. موضوع اصلا تحفه يعني والله العجله حلو المصداقيه والواقعيه ببرامج الطبيخ دي، حسس المشاهد كده انه قاعد في بيته. لكن يا جماعه المذيعه دي حظها طلع وحش قوي. الصراصير ماشيه، الصراصير ماشيه. دي اول كوره هحطها هنا اهو علشان بتاعه الطرطور بتاعه. لكن بقى المذيعه دي حظها حلو قوي، ما طلعش حظها وحش. عرفت نقطه ضعف الشعب ولعبت على النقطه الحساسه. الاعلانات يا جماعه، الاعلانات هي وصفات السعادة اللي هتخلي جبال التلج تبقى جمرة نار. وعشان نعلي الفولت هنعمل طاجن كابوريا زي ما قلت. الشيكولاته. قدمي الأكلة دي مع شمعتين ووردتين واعلني عن بداية ليلة سعيدة من 1000 ليلة وليلة. وهنا سكتت شهرزاد عن الكلام المباح وأنا مش مسؤول. الكوارع يعني فياجرا الشعب المصري. كلنا عارفين طبعا ان الكوارع اكله دسمه جدا جدا جدا، وكمان اي حد عايز يعمل دماغ عاليه قوي ويحس ان هو اكل اكله متينه لازم يروح يا اما يدخل مصمت يا اما يجيب شويه كوارع حلوين كده يديهم لمراته ويقول لها عشينا. كلمه السر طبعا هي الاعلانات. الاعلانات خلتهم يعملوا اي حاجه عشان يوصلوا للجمهور، لدرجه ان في اتنين شيفات عظام محترمين جدا سابوا المطبخ وسابوا الحلل وسابوا كل حاجه وابتدوا يلعبوا مع بعض. حسسونا بتوم وجيري. العب يا عم حسين، العب يا عم ياسر. الحمد لله ان كان السبب. سبت لهم امبارح المفتاح ودي كانت غلطه عمري ان انا اسيب المفتاح من امبارح. يعني انا عايز اعرف حاجه، هو اسمه برنامج رشه ملح، رشه ملح يبقى على الاكل على الاطباق. ايه اللي يخلي رش الملح في كل حته كده؟ مش فاهم، مش عارف. شكلها كان في اسبوع بنت اخته امبارح، مش فاهم ايه اللي حصل. ده باولينو بتاع ياسر بيقول لي ابقى وريني هتدخل ازاي الفيلا. دخلت الفيلا وجبت باولينو. ده اهم حاجه عندك يا ياسر. لو كمان ايه وهرش لك عليه ملح اهو اهو. اغرقه لك صلصه. تمشي انا امشي من هنا، تاخد المفتاح وتاخد اعز حاجه عندي ماشي، بس انا مش هسيبك. خدت منك اهم حاجه عندك، برنامجك مش اسمه رشه ملح. وريني النهارده بقى هترش الملح فين. شايفين دي بتاع ياسر دي، هو خد الملح انا بقى خدت منه الجرافات. يبقى اسالوه الشيف حسين خدها ازاي. هو دلوقتي عنده هوا. بقول له ياسر
المره دي بالجرافطه، المره الجايه خليك هنسيب النهارده الشيف حسين شويه بس عشان انا تعبت بجد بجد تعبت، مش عارف كل ما اعمل فيه حاجه هو يعمل فيها حاجه اكبر شويه، فتعبت. فقلت النهارده هعمل هدنه وابعد عنه شويه ونتكلم على طول في الحلقه ونتكلم في موضوع المكرونه. انا بعد كده انا عاوز اقول لياسر انا كهربت لك الشباك ورينا هنخش المول ده بعد كده. طب اكهرب له ايه تاني؟ انا كهربت له الشباك. طب انت لا ده تهيؤات. ايوه انا تهيألي. ايوه انا تهيألي عشان هو عامل لي تربله في دماغي، فانا تهيألي انه جه تهيؤات. يلا امشي يا ياسر، امشي يا ياسر، يلا مش مشكله. الف الحمد لله على كده. يا حبيبي يا حسين، يا حبيبي يا ياسر. حسين وياسر بيقولوا لا، حسين وياسر بيقولوا لا. Vogliamo fare qualcosa del genere, vogliamo la mafia italiana deve uscire adesso. يلا خش عليه خش عليه. مش انا يا غبي هو ده.